السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد. فيديو ديال غنشرح لكم فيه شابيتر 10 من رومان ديال Elle était une fois un vieux couple heureux. دونك هاد المره درت لكم يعني شرح باش يعني يكون داكشي مكتوب هكا باش تشوفوا الكتابه مزيان. نظرا للتعليقات ديالكم زوينه، شكرا لكم على الدعم بزاف. وكنتمنى لكم التوفيق. دونك نتوما قلتوا لي بان يعني كتفهموا الشرح، يعني الحمد لله المهم كتفهموا كتوصلكم المعلومه، ولكن الكتابه ما كتبانش لكم داكشي علاش درت هاد الطريقه. دونك كنتمنى تعجبكم، وما تنساوش الا عجبكم الفيديو تضغطوا على لايك وتشاركوا في القناه الى باقي متشاركينش، و اكيد على رحب واستيعاب تعليقاتكم كاملين. اللي عنده شي تساؤل مرحبا. دونك نبداو كالعاده في لي زيفينمون اللي كاينين في هذا الشابيتر اللي هو شابيتر 10. Donc, le vieux se réjouit de l'avènement du printemps. Il pouvait maintenant manger des légumes et des fruits frais. قال لك من بعد يعني هذاك العاصفه اللي وقعت، فهمتي داك فصل الشتاء داز صعيب بزاف. يعني ما كانوش الناس كيخرجوا، فهمتي كياكلوا داكشي عندهم في الدار، يعني ماشي خضره طازجه. يعني داك ساعه كيكون الناس ديجا حارتين والشتا كطيح، فهمتوا كتنوضوا يعني خضره مزيانه. في فصل ديال الربيع مني يعني مشات الشتا وجا الربيع، لهاد بوشعيب كان فرحان بزاف بالمجيء ديال الربيع، ودابا حيت يقدر ياكل الخضر والفواكه الطازجه، حيت كما قلنا في الربيع بحال كيكون داكشي اللي زارعينو الفلاحين نضج. اوكي. تاني ايفينمون un matin gai le vieux se préparait à écrire. قال لك واحد النهار من هذيك ايام اللي كنعرفوا حنا باش مكيبقاش يعاود لينا نهار بالنهار، دونك كيبقى يعاود لينا غير لي زيفينمون برينسيبال اللي وقعوا ليه. دونك قال لك واحد الصباح بوشعيب بدا كيوجد داك العده ديالو باش يكتب دوك القصائد ديالو، حيت عزيز عليه هو الكتابه ديال القصائد الشعريه البربريه شحال هادي، يعني القصص والحكايات القديمه. ثالث ايفينمون il pensa aux vieilles filles qui ne trouvaient pas de mari. قال لك من بعد ملي بقى كيكتب بزاف دوك القصائد ديالو بدا كيفكر وكيعاود لمرتو على دوك العوانس، يعني الفتيات اللي بقاو عانسات بلا زواج، و يعني كيتاسف عليهم. اوكي. l'événement الاخر il conclut que le sort de ces derniers était enviable par rapport aux femmes mariées qui étaient brutalisées par leur mari. قال لك بان واخا هما بقاو عانسات بلا راجل، ما بقاوش كيفكروا حتى داك الارمل، يعني راجل واخا يكون شارف وارمل ما بقاوش يقدروا يقبلوا به، ولا يعني ديك انهم يقابلوا راسهم فهمتي انهم يدوها في راسهم ولا شي حاجه عندهم عليهم غريبه، حتى هما صافي شرفوا، يعني ما بقاش حاجه ما عندهمش يعني فكره الزواج دابا، حيت ما بقاش الوقت، ماشي ما يولدوا ما يديروا والو. قال لك بان واخا هكاك هو كيشوف بان يعني بوشعيب كيشوف بان الزهر او القدر ديال هاد الفتيات اللي بقاو بلا زواج حسن بزاف من شي عيالات يعني مزوجين، والازواج ديالهم كيعنفوهم كيعيشوهم في يعني في واحد الظروف خايبه بزاف، كيضربوهم كياكلوهمش مزيان الى اخره. دونك وقال لك بان اللهم زعما البنت واخا ما تزوجش وتبقى عانسه واخا تشرف احسن ليها 100 مره على انها تمشي تتزوج بواحد ويعذبها. اوكي. قال لك sa femme lui apporta des oranges. هو يعني قبل ما يجي يبدا يكتب في القصائد مشى جنا دوك البرتقالات اللي نضجوا وجابهم، مبغاش ياكلهم حتى ياكلهم هو والزوجه ديالو. الزوجه ديالو عجبتها واحد الوحده وكلاتها، تقول ليه دوق هاد الليمونه زوينه بزاف تعجبك، يعني عطاتها ديك لورانج. il ne dégusta une qu'après avoir écrit plusieurs pages il raconta un mythe qui pouvait la valeur d'une orange dans le passé alors qu'aujourd'hui elle est babalise. قال لك هو من عطاتو الزوجه ديال داك البرتقاله قال ليها لا ماشي دابا ما فيهش داك الجوع، خليني مادام الالهام فهمتي يعني عندي الالهام بغيت نكتب، يعني نبقى نكتب اللهم فهمتي يعني عنده الالهام دابا حسن ما يمشي ليه. بقى كيكتب في القصائد، كتب بزاف ديال الصفحات عاد باش داق وحده، ومن بعد بدا كيهضر مع ديك البرتقاله وسمعته مراته كان كيقول ليها كيعاود لها على واحد سميتو هرقل، واحد البطل كان عملاق شحال هادي، وكلفوا الملك ديال واحد القلعه انه يمشي يجيب ليه تفاحه ذهبيه.
وهاد التفاح الذهبيه هما غير برتقالات. اوكي شحال هادي كنقولوا التفاح الذهبي حيت كان ماشي اي واحد يقدر ياكل البرتقال في الماضي، يعني كياكلوا غير الناس الاغنياء، الطبقه الغنيه. قال بان يعني هذاك الشخص تقاتل عليك بزاف، داك هرقل داك البطل تقاتل عليك بزاف باش يجيبك للملك، والملك طبيعة الحال عجبو الحال، ويعني هو اللي كان كيقدر قيمتك، ماشي بحال دابا حاليا اي واحد يقدر ياكل البرتقال، واخا غير داك المتسول كتلقاه يقدر ياكلو، يعني القيمه زعما البرتقال ولا الداني او اي واحد يقدر ياكلو. فهمتي كيدير مقارنه بين الماضي والحاضر. اوكي دابا ننتقلوا للاحداث الاخرى. هنا après avoir mangé du couscous en avis, il parlait à sa femme du مقدم qui était un ancien trafiquant avant de s'endormir. قال لك المهم يعني الدواء على داكشي ديال الليمون داكشي كامل وصل الكتاب ديالو. فديك الاثناء كانت الزوجه ديالو كتوجد كسكسو باللفت، يعني هو عزيز عليه الكسكسو باللفت بزاف. صافي وجدت هذاك الكسكسو حطاتو كلاوه كالعاده، ديما كيبين لها على ان عجبو داك الطبق، وكيقول لها شكرا وعطاك الصحه الى اخره. وبدا كيهضر لها على المقدم ديك القريه، وقال لها بانه هو كان عايش في كازا، يعني كان عايش في الدار البيضاء، ولقاو عنده جاو البوليس لقاو عنده بانه مخبي كميه كبيره ديال الحشيش، ولقاو عليه القاب. من بعد ما خرج رجع لهنا للقريه ولا مقدم، يعني حيت هو اصلا الوالد ديالو كان مقدم، دونك ورث داك المهنه على باه. وجاب الزوجه ديالو من الشمال، هي زوجه ديالو مدينيه، وعلمها داكشي ديال علمها البربريه وداكشي الشلوح وكيفاش تكون المراه كيقولوا عربيه. فهمتي راه يعني بحال الا شتيها تقول لي هذه بنت الباديه ماشي بنت المدينه. وصافي يعني كمل الخدمه ديال با، يعني بقى مقدم. و هادشي المهم عاود للزوجه ديالو، والزوجه ديالو قالت لي المهم هو كيدير خدمته حنا ما شغلناش فيه. وصافي ومشى دار لاسياس ديالو هاي افون دو سوندورمير كالعاده، عشان كيشرب اتاي ديالو وكي ياخذ القيلوله ديالو. دونك هادو هما لي زيفينمون اللي كانوا في هاد الشابيتر 10. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوه مزيان. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو تضغطوا على لايك وتشاركوا في القناه الا باقي ما مشتركينش. كنتمنى لكم التوفيق يا ربي والنجاح لكم كاملين. شكرا، الى اللقاء في الفيديو القادم باذن الله. مع السلامه.